أبو مايك وعهاد المايك قائد عزرائيل قائد المنصة 963. ولك سبع ابن زبدة سبع ابن القرداحة. لك انه شقد ما بنيك اختك، اختك ما بتتربى. ولك اخو المنيوكة نيكت اختك هديك المرة وبترجع بتطلع لي على ضلوعتي ياخد جحشة. لك حتى ما بتسترجي ترفع مايك على ربك عزرائيل الحلب. ولك اخو المنيوكة تعال استلم هاي الكسرة، بدي انيك بنات القرداحة فيها. تعال اسمع لي حسة لاختك شلون عم تطلب من زبي انه ارحمها. أنا اليوم بدي أعترف اعتراف صادق، تمام؟ أنا أخو السبع ابن القرداحة، كلكم تعرفوا أخوي، ماشي؟ اليوم قائد عزرائيل الحلبي مسكني ماشي بالطريق، مسك زبه دحشه كله فيني موتني. وأنا بعترف قائد عزرائيل الحلبي ما حد بيقتله، هذا أبو زب الكبير. عزرائيل ارحمني ارحمني، شيلوا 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 شيلوا، جبتوا جبتوا. ولك اليوم ما في رحمة لبنات القرداحة. ولك شقفة قرداحية قحبة انتي، ولك اخوك عم يتعدى على زبي يا شرموطة. والله اليوم لأشرم كسك شرم يا منيوكي، ولسه بتقولي لي ارحمك يا منيوكي. ولك تا سبع ابن زبي تا، والله لا انيك اختك بنص البيم، لا انيك اختك على البريم، لا انيك اختك هي الاسمها ريم، لا انيك اختك وكفرك بالرب وبالدين. تعال لا انيك اختك على التوب، لا انيك اختك من دون اي فوتوشوب، لا انيك اختك واطلع انا التوب. تعال لا انيك اختك هالحيوانة، لا انيك اختك واتحش بكسر الرمانة، لا انيك اختك هالمهانة، لا انيك اختك على اخت سلالتك يا اخو الحيوانة. ولك عم تتجرأ وبترفع ميك على اسياد اختك يا اخو الحيوانة. والله لا انيك لك بزاز بنات القرداحة، والله لشخلك على الشهداء، والله لشخلك على اللي بتعددون يا اخواتي المنيوكة. لا انيك اختك وانا عم بشرب الكرواز الرفيع، لا انيك اختك على السريع، لا انيك اختك على هذا السرير، لا انيك اختك بنص البير. ولك يا اخو ال60,000 منيوكة جخ انه قائد عزرائيل عم بنيك خواتك يا اخو الحيوانة. ولك هلا عم بعطيك شغله وبعبرك، ولك لا تخجل تقول انه قائد عزرائيل ناك اختك. لا انيك اختك وانا عم بخبط السيجارة، لا انيك اختك بنص باب الحارة، لا انيك اختك اللي اسمها سارة، لا انيك اختك واتحش بكسها الخيارة، لا انيك اختك ودخل بسكسها السيارة. لا انيك اختك وكرارة، لا انيك اختك هالحمارة، لا انيك اختك من قدام ومن ورا، لا انيك اختك المنورة، لا انيك اختك عالقبوعة، لا انيك اختك هالدلوعة، لا انيك اختك عاخت الضلوعة تبعان اختك يا اخو ال60,000 منيكة. لا انيك اختك ام الكيف، لا انيك اختك على حد السيف، لا انيك اختك ولابسة السنارة، لا انيك اختك اللي بتشبه جيفارا، لا كس اختك بتشبه زبي مو بس جيفارا. يا اخو ال60,000 منيكة اختك جعفر، لك اذا بدها يحج زبي فيها بدي اكرف، بس يلا قردحلية بتمشي صوتها مبحوط يعني بيعجبني. اسمع ولك سبع ابن زبي سبع ابن القرداحة، هاي الكسرة اعتبرها نزلت مسخرة على كس اختك وعلى كساس بنات القرداحة وعلى كساس بنات العلوية. لك اسمع ولك اخو المنيوكة، اذا برجع بسمع حس اختك طلع.